السلام عليكم متابعي قناة العالم 24 في فيديو جديد على قناتنا. قبل بداية الفيديو أدعوك للاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس والضغط على زر اللايك لأن هذا يدعمنا كثيرا. حذرت مصالح الديوان الوطني للأرصدة الجوية في تنبيه خاص من تساقط أمطار رعدية غزيرة اليوم الاثنين على الولايات الشرقية، ويتعلق الأمر حسب المصدر بولاية ميلا قسنطينة قلمة سقهراس بجاية جيجلسكيكدا عنابة والطارف، حيث من المتوقع أن تتجاوز كمية الأمطار المتساقطة 25 ملم محليا. وتمتد صلاحية هذا التنبيه الخاص من الساعة 6 مساء إلى غاية فجر يوم غد الثلاثاء. كما حذرت المصالح ذاتها في تنبيه باللون الأصفر من رياح قوية على مستوى كل من ولاية تبسا بسكرة وخنشلة، بالإضافة إلى زوابل رملية بولاية الوادي.